واش راه كاملين في هاد ال génération كنعانيو من la discipline و le manque ديال la productivité. كنبداو واحد الحاجة وما كنكملوهاش. اليوم la team غادي نحاول نبارطاجي معكم des astuces و des conseils اللي غادي يعاونوكم باش انكم تكونوا bien disciplinés وتطلعوا من la productivité ديالكم. اول astuce، وتحاول تقلب على la motivation ديالك. علاش انا غنضرب هاد l'effort كامل؟ donc شنو هو l'objectif ديالي اللي باغي نوصل ليه؟ ثاني astuce بدات لي الفرق ديال بصح، ما نقلبش على ال perfectionnisme، نبدا باش ما كان ونامن باللي قطرة قطرة كيحمل الواد. so مثلا بغيت ندير la création de contenu ولا باغي ندير شي مشروع ولا باغي نطور من les compétences ديالي، نحاول نبدا باش ما كان. ثالث astuce، ونحاول ندير واحد ال challenge ما بيني وبين شي واحد اللي قريب ليا، نحاول نعطيه واحد ال promesse على انني غادي نوصل داك l'objectif وغنتقاتل معاه. غيكون هو بحال شي واحد اللي شاهد عليا، كيزيدني شوية ديال la pression وكيفيقني باش نعطي l'attaque. الرابعة قبل الاخيره، تامن باللي انت راك كاين في واحد الماراثون ماشي في واحد la course، donc step by step وما تستريسيش روحك. خامس astuce والاخيرة واللي كنصح بها ديما، وتحاول تحط واحد la récompense الا وصلتي داك l'objectif باش انك تسولاجا وتموتيفا وتزيد تعطي الخدمة. والبونيس ديال اليوم هو ضروري تكري un système، واحد الروتين اللي غادي يعاونك انك تكون bien discipliné، ديما motivé وطالع على productivité. Peace.